إن السؤال حول عدد ساعات النوم التي يحتاج إليها الإنسان أحد أكثر الأسئلة شيوعاً التي تلقى على مسامع خبراء النوم. قليل من الناس يحتاجون إلى عدد قليل من ساعات النوم ما بين 4 إلى 6 ساعات، وقليل من الناس يحتاجون إلى ساعات طويلة من النوم ما بين 9 أو 10 ساعات. أما أغلب الناس فيحتاجون إلى عدد متوسط من الساعات 7 أو 8 ساعات. ويرى أغلب خبراء النوم أن الغالبية العظمى من الناس يحتاجون على الأقل إلى 7 ساعات ونصف كي يعملان بأفضل كفاءة ممكنة، وهذا هدف مناسب للشخص العادي. كم عدد ساعات النوم الضرورية؟ وماذا يحدث إن لم أحصل على القسط الكافي من النوم؟ أفضل وسيلة لحساب حاجتك من النوم هي أن تنصت لنداء الجسد. من خلال خبرتك الشخصية، كم ساعة نوم تحتاج كي تشعر بالراحة التامة؟ وأعني بذلك أنك تجد سهولة في النهوض من الفراش، لا تشعر بالنعاس أثناء النهار، لا تعاني من مشاكل فيما يتعلق بالتركيز، وتتمتع عادة بحالة مزاجية جيدة. وبالعكس من ذلك، تمهل وفكر للحظة في عدد ساعات النوم التي لا تكفيك، والسر في هذه الحالة يكمن في الشعور بالنعاس أثناء ساعات النهار. في الأيام التي تشعر فيها بالنعاس أثناء النهار، كم عدد ساعات النوم التي حصلت عليها في الليلة السابقة؟ علاوة على شعورك بالنعاس أثناء النهار، فالأرجح أنك محروم من النوم إذا كنت تكافح للنهوض من الفراش، سريع الغضب دائماً، تعاني من صعوبة التركيز، تغفو أو تكاد تغلبك سنة من النوم بعد الغداء أو العشاء أو أثناء مشاهدة التلفاز أو أثناء القيادة. وبناء على خبرتك بالاستمتاع براحة تامة وحرمانك من النوم، ينبغي أن تكون لديك القدرة على تقدير عدد ساعات النوم التي تحتاج إليها حقاً. ولكن إذا لم تكن تستطع التوصل إلى رقم ملموس، ربما لأن طول فترات نومك تتغير طوال الوقت لتعويض النوم المفقود، فمن السهل إذن أن تحسب عدد هذه الساعات أثناء إجازة للاستجمام، حيث يمكنك ضبط ساعات نومك بنفسك، وفي منتصف إجازة أسبوعية، وبعد أن تعوض جزءاً من ساعات نومك التي حرمت منها. من المفترض أن تعتاد نظاماً يلبي حاجات جسمك الحقيقية. ومرة ثانية ستجد أن عدد هذه الساعات يتراوح ما بين 7 ساعات ونصف و8 ساعات بالنسبة لأغلب الناس يومياً. وبالطبع من الممكن أن تكتشف أنك تنتمي إلى أحد طرفي النقيض، فهناك بعض الناس تعمل أجسامهم بشكل رائع، لا ينامون سوى 6 ساعات في الليلة الواحدة، كما أن هناك القليل من الأشخاص المحظوظين الذين لا يحتاجون إلا 5 ساعات فقط. ومع ذلك فإن هؤلاء الناس، ويعرفون بذوي فترات النوم القصيرة، لا يمثلون سوى نسبة ضئيلة من الناس. بينما الشائع أن نقرأ السير الذاتية لرجال أعمال وشخصيات تاريخية ومشاهير بارزين ممن يزعمون أنهم لا ينامون سوى 4 ساعات في الليلة الواحدة، إلا أن هذه المزاعم غير حقيقية، وسيثبت زيفها لو أمعنا النظر فيها. ومن الأرجح أن هناك كثيرين ممن يزعمون أنهم ليسوا في حاجة إلى الكثير من النوم، يعوضون فترات نومهم القصيرة بفترات قيلولة نهارية إضافية. وبالمثل ربما تكون على نهاية الطرف المقابل من هذا المقياس، فبعض الناس، وأعني ذوي فترات النوم الطويلة، يحتاجون إلى 9 أو 10 ساعات من النوم يومياً لكي تعمل أجسامهم بشكل سليم. علاوة على ذلك، فإن النوم لهذه الفترة الطويلة من الممكن أن يمثل مؤشراً على أن هناك خطباً ما. على سبيل المثال، فالأشخاص الذين يعانون من انقطاع النفس أثناء النوم عادة ما ينامون لفترات طويلة، والأشخاص الذين يعانون من الاكتئاب لا يبرحون الفراش لفترات طويلة من الوقت. ومع ذلك فإن النوم ل9 أو 10 ساعات في الليلة ليس في حد ذاته مؤشراً على حالة صحية متدهورة أو علامة على الكسل، فالواقع أن هذا العدد من الساعات طبيعي جداً لدى عدد كبير من الكائنات.